Good morning, good morning، صباح الخير. قبل ما فوت اتحمم، الموس اللي عندي ودع، so طلبت ال hair care package، عملنا لها restock امبارح. حفرجيكم شو بيوصلكم بال hair care package. بسرعة لحقوا حالكم، بسرعة بسرعة بسرعة. حفرجيكم. اول شي بيوصلكم التروس، هيدي ال hair كتير حتستعملوها، كتير كتير حتستعملوها. Brush، انتو بتختاروا السيروم اللي بدكم اياه. انا عم نقي ال silk، كتير بحب ال silk لانه عم يعطي لمعة لشعري بتعقد. هلا افرجيكم كيف بعملها. بحطه بالشامبوان، بيطلع لكم هيدا الكريم بلسمو، وهيدا الشامبوان، و plus بيطلع لكم الموس، كل هول ب one package. Okay، حفرجيكم guys، شعري انا كتير متحسن ما شاء الله ما شاء الله. ليه؟ لانه عن جد كتير عم بهتم فيه. Plus هول ال two produits، للشامبوان وال conditioner، مش لانه it's my brand، بس عن جد اللي ما بيأذي الشعر، عن جد بتحسه بنظف بعمق الشعر، ما بيزيت الشعر ابدا. طلعوا، يعني انا هلا بدي اتحمم بس طلعوا شعري ابدا منه مزيت. So كتير عم بحب تشوفوا انتم، بس اعمل له سشوار بشوفوا لمعة شعري قد ايه حلوة. بحط هلا السيروم بالشامبوان، very easy. بحطه بهالطريقة. بتفضوها بالشامبوان. بتشوفوا بتعطي لمعة وبتحسوا عن جد شعركم نضف كتير. حتى الكريم تركوه، تركوه هيدا الكريم على شعركم 3 minutes، شوفوا النتيجة. بترجع بتعملوا هيك، بتعملوا shaking. بترجعوا بتستعملوا. So انتو بتنقوا السيروم اللي انتو بدكم اياه على ذوقكم، يعني ما ضروري السيروم ال silk، يعني فيكم تنقوا شي تاني، عرفتوا؟ والموس بتحبوه. هيدا فضي. الريحة، الريحة ما أحليها. عشق عشق ريحة الموس، عشق عن جد.